أماكن بعيدة جدا. إلياذة الفزع القديمة لا تراعي ما ترين وما لديك، وإن قلبي موجة تكفي لتصبح بحر إيجة. فاغرقي في مفرداتي واحرقي أبراج إيليوم واعتقيني في دخانك، هكذا سأعود أسرع مرتين. تعودي أن تستريحي بعد أن تقفي على ملح الشواطئ، لا تخافي من غرانيق الظهيرة، كلها بيضاء تحمل ألف معنى للخرافة، والموانئ غربة والملتقى. كل المفاتيح التي أحتاجها مرهونة بمفاجآتي حين تسقط مفرداتك في أتون الوقت، في التشكيل والنسق المراوغ، حين أكشف شفرة التأويل في عينيك أقرأ فيهما معنى اخضرار البحر والليل الصغير ورغبة مائية فيها الكثير من الذي لا نعرفه.